مرحبا. يحتاج الجيولوجي والجغرافي والمهندس في كثير من الأحيان إلى مقارنة الخرائط المختلفة ببعضها، وقد يحتاج الجيولوجي إلى مقارنة الخريطة الجيولوجية بالخريطة الطبوغرافية الحديثة، وقد يحتاج الجغرافي إلى مقارنة خريطة طبوغرافية قديمة بأخرى حديثة من أجل رصد التغيرات التي حدثت بين كلتا الخريطتين، وقد يحتاج المهندس إلى مقارنة خرائط جوجل الحديثة ببعض الخرائط القديمة، وبذلك يكون بحاجة إلى أداة تمكنهم من تنفيذ عمليات المطابقة المكانية لمختلف الخرائط. تؤمن نظم المعلومات الجغرافية ولا سيما ال QGIS أحد أهم أدوات مقارنة الخرائط ببعضها. سنناقش في هذا الفيديو 3 أدوات يؤمنها QGIS لمقارنة الخرائط. الأولى تعتبر إحدى أساسيات أنظمة المعلومات الجغرافية، وهي إرجاع الصور أو الراستر داتا جغرافية. والثانية تمكن من تسهيل عملية مقارنة خريطتين بوضعهما متجانبتين وتوفير مؤشر يكون متوافقا بين الخريطتين. والثالثة تمكن من إنشاء مقطع طبوغرافي على امتداد خط محدد ومقارنة التغيرات الطبوغرافية على المقطع مع الخريطة. لنبدأ. أرحب بكم أصدقائي الأعزاء. سوف نتدرب في هذه الجلسة على إرجاع الخريطة. أدخلتها على الماسح الضوئي وحصلت من الماسح الضوئي على ملف، قد يكون ملف صورة تنسيق JPG. هذا الملف يصنف وفق نظم المعلومات الجغرافية على أنه راستر داتا. سوف أرغب بإضافته إلى خريطتي، وهو يعبر عن الخريطة الجيولوجية لأحد المناطق. سأذهب إلى جوجل كروم، وفي جوجل كروم أكتب Geological Map of Syria مع كبسة انتر. Images يعيد لي كروم العديد جدا من الخرائط. سوف أحاول أن أحصل على هذه الخريطة. هذه الخريطة موجودة في بنترست. ثم داونلود إيميج وأحفظ الصورة في مكان يناسب. بعد أن قمت بالحصول على صورة الخريطة الجيولوجية لسوريا، هذه هي، سوف أقوم بإضافتها إلى QGIS وإرجاعها في QGIS وفق الخطوات التالية. أضيف أولاً OpenStreetMap إلى مشروعي، وأكبر إلى المنطقة التي أرغب بدراستها. هذه هي تقريباً سوريا. الآن سوف أذهب إلى قائمة راستر، وهنا لا أجد الأمر المتعلق بأداة إرجاع الخرائط، لذلك علي أن أفعل هذا الأمر. ومن أجل ذلك سوف أذهب إلى قائمة Plugins Manage and Install Plugins، وأسجل في صندوق البحث Reference لأجد هنا Georeferencer GDIL. أقوم بتفعيل هذا الخيار. بعد تفعيل الخيار أعود إلى راستر لأجد هنا الأمر Georeferencer قد أضيف إلى قائمة راستر. فعل هذا الأمر. ولاحظ أن هذه النافذة وضعت في وضعية التجانب الأفقي، لا يناسبني. سوف أختار التجانب العمودي. سوف أحمل هذه النافذة بالضغط الدائم على زر الفأرة اليساري وحملها، ثم التحرك إلى يمين الشاشة. في اللحظة التي تأخذ الشاشة هذا الوضع، أفلت النافذة ليصبح الأمر كما هو موضح هنا. سأزيد المساحة المخصصة للخريطة. إذا في هذه النافذة هنا سوف أضع الخريطة التي أرغب بإرجاعها، ولدي هنا في هذه النافذة خريطة الأوبن ستريت ماب للمنطقة التي أدرسها. سأقوم الآن بإضافة الخريطة التي أرغب بإرجاعها من الأمر Open Raster، من هذه الأيقونة Open Raster، صندوق حوار مستعرض ويندوز. وصلت إلى المكان الذي أحفظ فيه الخريطة Open. أصبحت الخريطة هنا موجودة. الآن سوف أذهب إلى Settings وأحدد إعدادات عملية الإرجاع Transformation Settings. سوف أختار هنا نظام الإحداثيات سيدو ماركاتو توافق مع نظام الإحداثيات الموجود هنا في أسفل يمين الشاشة، ثم أوكي. الآن شيئا فشيئا سوف أضيف نقاط الإسناد تيكس إلى الخريطة. لاحظ هنا لدي هذا الرأس الساحلي قبالة مدينة اللاذقية، ولدي الأمر Add Point
إضافة نقطة إسناد هنا، سوف أنقر هنا نقرأ، ولدي هنا خيار أن أدخل قيم الإحداثيات كتابة، لكنني سوف أستخدم الخيار الآخر from map canvas أي من الخريطة الأساسية. بضغطة زر هنا على هذا الأمر أعود إلى الخريطة وأحاول أن أصل إلى المنطقة التي أعرفها. أنا كنت في هذه المنطقة عند هذا الرأس البحري، سأصل إلى هنا، هذا هو الرأس البحري. نقرأ هنا ثم أوكي. البرنامج وضع لي رقم 0 هنا ورقم 0 هنا، ويبدو أنني أخطأت، علي أن أصحح، لذلك سوف أقوم بحذف هذه النقطة. وفي هذا الجدول، جدول إحداثيات النقاط، أقف فوق النقطة التي أريد حذفها وكبسة زر يمين وأختار ريموف. يمكن أن أختار هذا الرأس البحري هنا من الخريطة الورقية، ثم الأمر from map canvas وأذهب إلى خريطة الأوبن ستريت ماب وأختار هذه النقطة ثم أوكي. نعم، هذه الخريطة مقبولة. سوف أعود إلى خريطتي هنا، لدي هنا مدينة بانياس، سأحاول أن أجد هذه المدينة هنا أيضا، بانياس هذه هي. إذن هنا بانياس وهنا بانياس، سأضيف نقطة add point، هذا الرأس البحري هنا، ثم from map canvas، هذا هو الرأس البحري المقابل لمدينة بانياس، ثم أوكي. بعد أن أضفت نقطتين، لدي هنا الخيار link georeferencer to QGIS ولينك QGIS to georeferencer. لو فعلت هذين الخيارين مع بعضهما في هذه الحالة، وأي تغيير أو إزاحة في الخريطة اليسرى سوف ينعكس على تغيير وإزاحة في الخريطة اليمنى. وهذه الأداة موفرة كي تساعدني في إيجاد النقاط المشتركة بين الخريطتين. سأفعل هذا الأمر. الآن سيكون هناك تناسق تقريبا بين الخريطتين من جهة التكبير والتصغير ومن جهة الإزاحة كما نرى هكذا. الآن نحاول أن نضع نقطة عند مدينة حماة. هذه هي مدينة حماة على الخريطة التي لدي، وهذه مدينة حماة على خريطة الأوبن ستريت ماب. سأضع هنا نقطة add point from map canvas أوكي. أيضا نقطة لدى مدينة حمص.
الآن بعد أن أضفت هذه النقاط تقريبا حوالي 24 نقطة، سأقوم بإرجاع الخريطة لأحاول أن أرى نتيجة العملية التي قمت بها. بالضغط على هذا المثلث الأخضر هنا قام البرنامج بإرجاع الخريطة، وها هي هنا مرجعة. يمكنني من أجل أن أقارن عملية الإرجاع مع خريطة الأوبن ستريت ماب أن أذهب إلى خصائص هذه الخريطة. هنا سماها سيريا ماب جيولوجي موديفايد أي أنها معدلة، والتعديل هنا هو عملية الإرجاع الجغرافي. أذهب إلى خصائصها، ومن ترانسبيرنسي أخفف شدة عرض هذه الخريطة وأبلاي. لألاحظ أن هذه الخريطة أصبحت تعرض هنا، ويمكنني أن أبدأ نعم، يبدو أن هناك توافق في عملية الإرجاع. نعم، يبدو أن لدي هنا مشكلة في هذه المنطقة، في هذه الحدود. يجب أن تزاح هذه النقطة إلى هنا. لذلك سوف أقوم بإزالة الخريطة المعدلة من العرض، وأعود إلى الإرجاع، وهنا ناحية الشيخ حديد سأضيف نقطة خاصة بالشيخ حديد. add point، يبدو أن هذه النقطة هي هنا، وأوكي، وأعيد تنفيذ عملية الإرجاع وأخفف شدة العرض مرة أخرى. نعم، يبدو أن الحدود هنا أصبحت مقبولة. ثم زوم تو لاير. هذه هي الخريطة المرجعة كما تبدو في العرض. من المفيد جدا أن أحفظ نتائج عملي، وهذا جدول بإحداثيات النقاط وفق إحداثيات الصورة بالبكسلز، والإحداثيات الحقيقية وفق نظام الإحداثيات بسيدو ميركاتور. سوف أقوم بحفظ هذا الجدول. Save GC Points As، وقد اقترح الحاسب تسمية لهذا الجدول وصيغة خاصة هي صيغة Points، والاسم سيريا ماب جيولوجي جي بي جي Points. Save. الآن لم أعد بحاجة إلى نافذة الجيو ريفرنسر، لذلك سوف أغلقها وأعود بزوم تو لاير. هذه هي خريطتي. من أجل الخطوة التالية سوف أقوم بإعادة شدة عرض الخريطة الجيولوجية إلى وضعها الطبيعي. من اسم الشريحة الموجودة هنا فقرتين سريعات Transparency، ثم أحرك هذه الذراع إلى 100% وأبلاي تطبيق. هذه هي الخريطة الجيولوجية بدرجة العرض الطبيعية بصورتها الطبيعية. سأرقى بدراسة وتحليل جيولوجية أحد المناطق، لنفترض هنا منطقة الزبداني، وألاحظ أن الألوان الجيولوجية تغطي خريطة الأساس. ولكي أدرس جيولوجية منطقة ما علي أن أطفئ شريحة الجيولوجيا
لأشاهد شريحة خريطة الأساس. ومثلا هنا الزبداني، ها هي الزبداني، لدينا هنا بعض المناطق، لودان، الجمعيات، السلطاني، ثم سأشعل الخريطة الجيولوجية. المقياس غير مناسب، علي أن أغير المقياس. إذا كما أرى أن هذه العملية غير مريحة، قد يكون من الأفضل لو أنني استطعت الحصول على شاشتين متجانبتين، أحدهما للخريطة الجيولوجية والأخرى لخريطة الأساس، مع وجود أداة تشير إلى نفس المنطقة في كلا الخريطتين. سوف أقوم بذلك كالتالي: من نافذة layers الشرائح، ومن هذه الأيقونة التي لها شكل العين واسمها إدارة مواضيع الخرائط Manage Map Themes، سوف أختار هنا Add Theme إضافة موضوع. سوف أكتب هنا جيولوجي. أوكي. سأضيف نافذة جديدة أعرض فيها الخريطة الجديدة. من الأمر من هنا من View New Map View، هذه هي الخريطة، ويمكن أن أحمل هذه النافذة، وفي لحظة من اللحظات عندما يكون الوضع هكذا أفلت هذه النافذة. الآن سوف أطفئ الخريطة الجيولوجية من الماب فيو الأساسي، وهنا من الماب فيو السابق، ومن هذه الأيقونة Set View Theme حدد موضوع العرض. سأختار جيولوجي لتصبح الخريطة الجيولوجية هي الظاهرة على يمين الشاشة، وخريطة الأساس الأوبن ستريت ماب هي الظاهرة على يسار الشاشة. وألاحظ وجود أيقونة نقطة، وتتحرك هذه النقطة تماما في المكان الذي أوجد عليه على يسار الشاشة. فأنا أقف هنا عند ناحية سيدنايا، أجد أن ناحية سيدنايا مشغولة كاملة بتوضعات النيوجين. وأيضا لو أردت أن أعرف منطقة التل، هنا تصبح منطقة التل بتوضعات الباليوجين، ويمكن أن أزيح خريطتي. الآن حتى تتم عملية إزاحة الخريطة الجيولوجية، تغيير مقياس العرض بالتوافق مع خريطة الأساس، علي أن أعدل خيارات العرض من هذه الأداة View Settings، وهنا أختار مزامنة مركز العرض مع الخريطة الأساسية. ويمكنني أيضا هنا أن أختار عرض حدود الخريطة الأساسية. ها هنا هذا الإطار الموجود على النافذة اليمنى يظهر حدود النافذة اليسرى كاملة، والنقطة البيضاء التي تتحرك في النافذة اليمنى تظهر مكان وجود اليد في النافذة اليسرى. أنا هنا قرب دوما، هذه منطقة النشابية، منطقة العتيبة. الآن لو قمت بإزاحة الخريطة الأساسية، سوف تزاح معها الخريطة الجيولوجية، ويمكنني أن أتابع مثلا هذه الحدود الموجودة هنا، هذه حدود تكشفات البازلت مع صخور الرسوبية في حوض دمشق. لقد وجدت هذه الأداة مفيدة جدا ومناسبة من أجل مقارنة الخرائط وتحليلها، وذلك لأنها تساعد على معرفة الموضع المكاني في كلا الخريطتين دون الحاجة إلى تنفيذ عمليات إظهار وإخفاء مختلفة قد تشوش عملية التحليل. حتى أستطيع أن أقوم بعمليات المقارنة والتحليل بشكل مفيد، سوف أفعل هنا خيار مزامنة مقياس الخريطتين Synchronize Scale. الآن أصبحت الخريطتان متزامنتان. من أجل الفقرة التالية لتدريب اليوم سوف أعود إلى خريطة سوريا كاملة، كبسة زر يمين من اسم الخريطة هنا، ثم أختار Zoom to Layer. هذه الخريطة. سأنتقل إلى هذه المنطقة لأجد فيها بعض التكشفات للبازلت الرباعي، هذه باللون الزهري، وتكشفات بعض توضعات النيوجين، وهذا نهر الفرات. لكنني لا أعرف كيف يتغير سطح الأرض في هذه المنطقة. هل هذه التكشفات هي جبلية؟ هل هي سهلية متغيرة؟ لا أعرف. سيكون من المفيد لي أن أستطيع أن أرى مقطع يبين سطح الأرض في هذه المنطقة. لذلك سوف أقوم بتنصيب الإضافة المخصصة لذلك، واسمها بروفايل من إضافات ال QGIS.
تذهب إلى Plugins، إلى مدير الإضافات Manage and Install Plugins، وأكتب في البحث Profile. تفاجد هذه الأداة Profile Tool بعض الشرح عنها، وأختار Install Plugin. يقوم البرنامج بتنصيب هذه البلجن، ولا بد أن أكون متصل على الإنترنت حتى يستطيع البرنامج أن ينصب هذه الإضافة. يقوم البرنامج الآن الحصول على هذه الإضافة من الإنترنت وتنصيبها ضمن برنامج QGIS. ها هو البرنامج قد انتهى من عملية تنصيب الإضافة، ويعطيني ملخص عن هذه الإضافة وكيف تطورت وبعض المعلومات عنها. سأغلق هذه النافذة، ومن هنا من قائمة Plugins أجد أداة Profile Tool. ها هي الأداة جاهزة للعمل. بعد أن قمت بتنصيب هذه الإضافة، سأضيف إلى خريطتي بعض خرائط DIM التي كنت قد حصلت عليها من المواقع العالمية، من المخدمات العالمية، وهي مخزنة عندي في القرص دي وفق مسار معين. ها هي، ونقرتين سريعات على اسم كل خريطة، أو أن أحملها بهذا الشكل لأضعها في الخريطة لدي. قمت بإضافة الشرائح المعبرة عن نموذج الارتفاعات الرقمي إلى خريطتي. ها هي، وهذه هي المنطقة التي أرغب بتحليل التغيرات الطبوغرافية لها. سأقوم باستخدام الإضافة Profile من Plugins Profile Tool Terrain Profile. سأحصل على نافذة هنا في الجزء السفلي من الشاشة مع عدة خيارات. الآن سأقوم على الخريطة برسم خط أرغب بتحليل تغيرات سطح الأرض على امتداده. نقرأ هنا، هذا هو الخط الذي أرغب بتحليل تغيرات سطح الأرض على امتداده. نقرأ يمين أزيل الخط، وأعيد نقرأ في البداية ونقرأ في النهاية، ونقرتين سريعات لأنهي الخط. هنا في أسفل الشاشة عند الأمر Add Layer أقوم بإضافة الخيار Add Layer، ليقوم البرنامج بإضافة تغيرات الطبوغرافية الموجودة في نموذج الارتفاعات الرقمي المفعل. سأفعل النموذج الآخر، ومرة أخرى Add Layer. نلاحظ أن التغيرات الطبوغرافية أصبحت جاهزة لي. الآن سوف أقوم باستعراض واحدة من أقوى الأدوات التي يوفرها ويؤمنها QGIS. سوف أغير مقياس العرض من دولاب الفأرة. أقف هنا، هذه هي المنطقة التي أرغب بدراستها، وهذا هو الخط الذي أرغب بتحليل ارتفاعات طبوغرافية على امتداده. والآن سوف أعود إلى هذا المنحني وأمشي على امتداد هذا المنحني هكذا بالفأرة، لألاحظ أن مؤشرا يظهر على امتداد الخط ويبين لي مكان وجود السهم. فأنا هنا تقريبا في أخفض نقطة عند نهر الفرات، وهنا تقريبا هذه الصبة البازلتية، هي عمليا قمة جبلية. هذا قاع النهر الآخر. إن المختص يعرف مدى قوة هذه الأداة، لأنه ببساطة سوف يتمكن من تحديد الحالة الطبوغرافية لأي توضع جيولوجي يرغب بتحليله. لاحظ أيضا هذه الصبة البازلتية. لو أردت أن أعرف أين تنتهي الصبة البازلتية، هنا تقريبا عند سفح هذا الجبل. واحدة أيضا من الأدوات المهمة جدا أن هذا المخطط الطبوغرافي، هذا المقطع الطبوغرافي أيضا هو قابل لتغيير مقياس العرض. فأنا من دولاب الفأرة فقط أستطيع أن أغير قياس العرض. هنا على سبيل المثال يوجد منخفض، هذه قمة الجبل. إذن هذه واحدة من أقوى الأدوات التي يؤمنها QGIS، وذلك بهدف مقارنة المقاطع الشاقولية مع الخرائط الأفقية. أشكر لكم حسن استماعكم. ناقشنا في هذا الفيديو 3 أدوات من أفضل الأدوات التي يؤمنها برنامج QGIS. سنناقش في الفيديو القادم كيف يمكننا أن نستخدم أجهزة الموبايل في الجولات الحقلية لتصوير الصور التي توثق مشاهداتنا، وكيف نضيف الإحداثيات إلى الصورة، كيف نستخدم برنامج QGIS
في إعداد خرائط مزودة بصور موجودة في مواقع التقاطها. أصدقائنا الأعزاء، لا تنسوا الاشتراك في قناة لقمان التعليمية وتفعيل زر الجرس حتى لا تفوتكم الفائدة مما نقدمه في هذه القناة، ومشاركة القناة مع أصدقائكم حتى تعم الفائدة.